اسمي إبراهيم الحسين من سوريا. اليوم عيد ميلادي وأنا هلأ 19 سنة. كان عيد ميلاد عادي من دون حفلة، لأنه أول شي كنت بعيد عن أهلي. أتذكر لما وصلت للمطار بالباص بعد شوي لحتى عرفت إنه هذا كان المطار القديم. Ja, was die Vorgeschichte angeht, ist es so, dass wir einen ersten Flughafen auf diesem Gelände seit 1923 hatten. Man hat dort den zentralen Berliner Flughafen angelegt, weil die vorherigen zu weit außerhalb lagen. كنت مصدوم كتير لأنه عرفت راح أسكن هناك. ذكرياتي عن حياتي هنيك عم تتلاشى شوي شوي. بس انت من حلب مو؟ بابا تاتا. رح أتذكر دائما ذاك اليوم لما الشمس وأخيرا طلعت، الكل كان مبسوط. هل الوضع هنيك أحسن يا ترى؟ Посттравматический синдром. قلت له ما بوقع، ما لك حق النوم. لا قلت له ما بوقع على شيء. بس واحد حاسس حاله بشي كوكب بالكواكب بالجنة، حاسب حاله بالقمر، حاسب حاله يعني شو بدي أقول لك؟ يا شباب منين نلاقي هيك منظر؟ ولا بأحلام. ايوه.